احنا هنحل دلوقتي مارش 21. هو كده كده ما فيش غير variant 2 بس في مارش، فاحنا هنحل الفاريانت ده بس. اوكي question 1 بيقول لي عندي a student has a measuring cylinder containing water and also has a balance. Which of these could she use to find the volume بس بتاع small metal sphere؟ فانا لو عايز volume بتاع حاجه مدوره، انا كل اللي انا محتاجه measuring cylinder. هو بيقول either measuring cylinder او balance. البالانس بيقيس ماس، مش محتاجه. measuring cylinder containing water only. هي دي البالانس مش محتاجه، ده بيقيس ماس. مش محتاج ولا دي ولا دي، لا محتاج الميجرنج سيلندر. فاول سؤال بي. Question 2 بيقول لي a ball hits a bat with a velocity of 30 meters per second and leaves the bat traveling with velocity 20 meters per second in the opposite direction. يعني انا كان عندي مضرب تنس كده مثلا او بيسبول، والكرة خبطت فيه ورجعت. انا لو قلت ان دي كانت 30 اقول دي نيجاتيف 20، او لو دي 20 يبقى دي نيجاتيف 30. انا بالنسبه لي هختار الفاينل تبقى بوزيتيف عشان اسهل حاجه معينه كده. الانيشال فيلوسيتي احنا بنسميها يو، الفاينل فيلوسيتي بنسميها في. هو عايز ايه بقى؟ بيقول لي عايز الماجنتيود اوف ذا اكسلريشن لو كانت تايم اللي كانت ان كونتاكت مع البات فيه 0.10 seconds. الايكويشن بتاعت acceleration change in velocity v minus u final minus initial over time. فانا هعمل دلوقتي 20 اللي انا حطيتها، اخترت ان هي تبقى بوزيتيف ماينس نيجاتيف 30 يعني بلس 30، وبعدين divided 0.1 او 0.10 فتطلع 500 meters per second square. ثانية، واحنا عملنا ايه تاني؟ عملنا 20 عملنا ال 20 خدتها بوزيتيف ماينس الفاينل. ال 30 عشان كانت في opposite direction خدتها نيجاتيف 30. فبقت 20 بلس يعني 50 تمام، و وبعدين اوفر ال 0.10. مستر، هو انا لو جبت الاول الفورس من المومنتم وكده وبعدين رحت قايلها فورس ايكوال ام اي، ليه طيب؟ ليه؟ ما انا عندي مش عارف. ما أنا عندي equation already فيها كل الجيفنز. يعني اصلا مفيش ام. تمام. مش محتاجها، يعني انا مش محتاج اعمل كده. Okay, question 3 بيقول لي a train begins a journey from a station and travels 60 kilometers in a time of 20 minutes. عايز ال average speed. average speed total distance على total time، بس كل ال answers بالمتر per second. فأنا ال 60 kilometers هقول إن هي 60,000 meters، وال 20 minutes هقول إن هي 20 times 60 seconds. واحسب ده يطلع كام؟ 60,000 divided هيطلع سي اللي هي 50 متر بير سكند. تمام. Okay, question 4 بيقول لي which statement about mass is correct؟ هل لما بيكون عندي mass 10 كيلوغرامز الويت بتاعه بيبقى 1 نيوتن على الارث؟ لا، المفروض ان انا الويت equal mg m times 10، يعني 10 times 10 ده يطلع 100. فايه غلط؟ mass is a gravitational force. لا، الماس مش فورس. الماس هو amount of substance. امال مين اللي شبه الماس هو الفورس؟ الويت. فبي غلط. mass increases when the gravitational field strength increases. لا، الماس ده الاماونت اوف سبستانس بتاعت اوبجكت، ده ما بيتغيرش لو الجرافيتي اتغيرت. فما فيش غير دي هي اللي صح. بس هي ليه؟ بيقول لي the greater the mass of a body the more it resists a change in its motion. ده اللي احنا كنا بنسميه inertia. ان انا لو عندي اوبجكت بيتحرك عايز يكمل يتحرك وصعب ان انا اوقفه، او لو اوبجكت واقف عايز يفضل واقف فانا صعب ان انا احركه، لازم اعمل عليه resultant force. Question 5 بيقول لي a small bottle has a mass of 20 grams when empty. The volume of the bottle is 10 centimeter cubed. When full of liquid التوتال ماس بتاع البطل والليكويد مع بعض 150 grams. عايز ال density of the liquid بس. طيب هو بيقول لي full of liquid يعني الفوليوم بتاع الليكويد برضو 10 سنتيمتر كيوبد، بس الماس بتاع الليكويد اعمل الاثنين دول ماينس بعض فتبقى 130 جرامز اوفر الفوليوم اللي هو 10 سنتيمتر كيوب، ده عشان تطلع اليونت بتاعتي جرام بير سنتيمتر كيوب، فتطلع سي. اوكي.
في حد كان عنده اي مشاكل في اللي فات ده عشان انا كنت بتكلم بسرعه؟ لا اوكي. معلش ممكن question 3 نحله تاني مش عشان حاجة بس ما سمعتوش. كان بيقول لي ان انا عندي حاجه مشيت 60 كيلومتر في 20 minutes وعايز السبيد بس بالمتر بير سكند، فحولت الكيلومتر لمتر ضربت في 1000 وحولت المينتس لسكند ضربت في 60 تمام thank you. بعدين distance over time. Okay, question 6 بيقول لي an object of mass 0.80 kilograms is moving in a straight line at a velocity of 20 meters per second. ماشي، حاجة الماس بتاعها 0.8 kilograms وماشية ب 2 meters per second وفي فورس acted عليها في الدايركشن اوف موشن، فالمفروض انها تسرع، يبقى السبيد بتاعتي هتزيد عن 2 meters per second. وقال لي البيريد اللي انا كنت باكت بيها بالفورس ده كانت 1 minute والفيلوسيتي بتاعت الاوبجكت انكريسز لغايه اما بقت 6 meters per second. فانا عندي initial velocity final velocity وعندي mass وعندي time كمان. عايز يعرف الفورس. ممكن اقول F equal MA او F equal change in momentum over time اللي هي M في V minus U over T. وانا عندي كل الكلام ده كله. فانا عندي دلوقتي الماس 0.8 اعمله تايمز الفاينل فيلوسيتي 6 minus initial velocity 2 واوفر التايم اللي هو 1 بس minute ما تنفعش هعملها تايم 60 تطلع 0.053 اللي هي A. اوكي ثواني بدخل حد. اوكي في حد لسه بينقل دي او مش فاهم حاجه؟ اوكي السؤال اللي بعده بيقول لي an object moves at constant speed in a circular path shown which statement about the acceleration of the object when it is at point P is correct. اولا اي حاجه بتمشي في سيركل with constant speed لازم الريزلتنت فورس ناحيه يكون السنتر، والريزلتنت فورس ده equal mass في acceleration. الماس ملوش دايركشن بس الاكسلريشن والفورس ليهم دايركشن، يعني الاثنين في نفس الدايركشن، يبقى الاكسلريشن برضه towards السنتر. فانا هدور على جمله بتقول لي الكلام ده. هل الاكسلريشن in the direction of x؟ لا. هل الاكسلريشن in the direction of y؟ لا. هل direction of z؟ عشان z ده ناحيه السنتر فسي صح. هل الاوبجكت not accelerating؟ لا it is accelerating. الاكسلريشن دي فيكتور وايكوال change in velocity over time مش change in speed. هو ممكن تتخدع على ان هو قال لك constant speed بس constant speed دي كماجنتيود بس انا بغير دايركشن يبقى الفيلوسيتي بتتغير يبقى في acceleration. مستر أمال direction of motion هي اللي ناحية y. ده direction of the velocity. اوكي. Question 8 بيقول لي an object is pivoted at point P ده البيفوت بتاعي. A student ties a length of string to a peg on the object. He pulls the string with a force F ده الدايركشن بتاع F. What is the moment of the force? Moment equal force times perpendicular distance. فأنا هشوف أنهي distance من دول هي اللي perpendicular على الفورس. الاس اف فتبقى F times S. مش ده جه في امتحان قديم قبل كده؟ أنا قلت لك قبل كده إن أنت هتشوف على الأقل 5-6 أسئلة أنت عارف إجابتهم. نفس السؤال بنفس المنظر بنفس الأرقام لو في أرقام حتى. بس هو بنشد بي هو انا في مسمار هنا مثلا وانا رابط فيه خيط وبشده كده تمام وبي ده ثابت في مكانه، فانا طب الاوبجكت على بعضه المفروض يلف كده. ايه اللي جاب بي للمسمار؟ ايه اللي جاب بي للمسمار؟ بي ده المكان اللي انا واقف فيه اللي انا مثبت فيه، يعني كأن انا عندي دلوقتي مسمار طالع من الحيطه كده والاوبجكت كله عامل كده والمسمار ده مكان بي وانا بشد البتاع كده. فاهم حاجه ولا؟ لا مش انا الصراحه. اوكي خليني ارسمها بطريقه تانية.
كأنك عندك حفرة هنا تمام. وفي عمود كده طالع من الحفرة دي ومكمل لورا، وده تمام. سند في حيطة مثلا. اوكي، اوكي، يعني هم فدي حاجتين واحدة البيفت، محطوطة يعني. دي البيفت بتاعتك. ماشي، تمام. انت بقى لزقت كده بستيكي تيب، حبل خيط فتله كده، وقمت شادد. كل تمام. ده هيلف حوالين البيفت. اه اوكي، تمام. فانت بتعمل مومنت عامه يعني. بس المومنت ان جنرال، حتى لو انا مش متخيل المنظر ده، هو الفورس تايمز الديستانس اللي بيربنديكولار على الفورس، صح؟ اه فانت عندك 4 ديستانسز كيو ار اس ان تي، مين فيهم اللي بيربنديكولار على الفورس اف؟ عشان هو قال لك ان الفورس هو اف. بي صح. بي دي بوينت. ايوه يبقى هي اس. اس. اوكي. اوكي، السؤال اللي بعده بيقول لي عندي gas molecule strikes the wall of a container. The molecule rebounds with the same speed. ماشي، يعني لو كنت ماشي هنا ب 2 meters per second رجعت برضه ب 2 meters per second، بس المولكيولز بتمشي اسرع من كده بكتير. What happens to the kinetic energy and what happens to the momentum of the molecule؟ طيب نشوف الاول kinetic energy. half m v squared، بس ما لهاش دايركشن. باي ذا واي الانرجي ما لهاش دايركشن. هل الماس بتاع المولكيول اتغير لما خبطت ورجعت؟ لا. هل السبيد من غير دايركشن اتغيرت؟ لا برضه. ده عشان هو قال لي رجعت بسيم سبيد، يبقى kinetic energy stays the same. طيب المومنتم فيكتور ولا سكيلر؟ فيكتور، وايكوال ماس في فيلوسيتي. الماس ما اتغيرش بس الفيلوسيتي اتغيرت عشان الدايركشن اتغيرت، فالمومنتم changes. فالكومن سي. تمام؟ تمام. اوكي. Question 10 بيقول لي عندي horizontal force pulls a box along a horizontal surface. The box gains 30 joules of kinetic energy و 10 joules of thermal energy طلعت بسبب الفريكشن between البوكس والسيرفيس. عايز يعرف الفورس اللي انا كنت بزق بيه. يعني انا ادي بوكس اهو، كنت بزقه بفورس كده، الفورس ده عمل لي فريكشن في الحته دي فطلع هيت، وخلالي السبيد تزيد فجيند كاينيتيك انرجي. يعني الفورس ده عمل لي حاجتين، طلع لي كاينيتيك انرجي وطلع لي هيت. الكاينيتيك انرجي كانت 30 والهيت اللي طلعت كانت 10، يبقى الفورس عامه اداني كام جول؟ 40. بس في حد مش فاهم؟ هو حضرتك عملت كده ازاي؟ مش فاهم. عملت مش كده أنا ايه؟ كمان اللي مش هو فاهمة. كده؟ ايه اللي هو كده؟ اللي هو 30 plus 10 يعني اللي عملناهم plus بعض. يعني انا قلت لك ان انا معايا 100 جنيه، وال 100 جنيه لما نزلت من البيت كانت صحيحه، ولما رجعت من البيت ما كانش معايا حاجه، فانا صرفت ال 100 جنيه كلها. اوكي، بس انا ما قلتلكيش ان انا صرفت ال 100 جنيه كلها. قلت لك ان انا عندي دلوقتي رحت اشتريت ميل من ماكدونالدز كانت ب 60 باوندز، وبعدين اشتريت حاجه من السوبر ماركت كانت ب 40 باوندز، يبقى انا برضو ستيل خلصت ال 100 جنيه، صح؟ صح. أيوة. اوكي، فهو قال لي ان انا الفورس ده عمل لي 30 جولز وعمل لي 10 جولز، يبقى هو اصلا عمل لي كام على بعضه؟ 40 جولز. اوكي. Question 11 بيقول لي عندي crane is used to lift loads vertically. ال output power of the crane عشان يلفت a car P، والcrane then lifts a lorry عربية تانية بس أكبر شوية عندها 3 times الويت، يعني الفورس times 3، ومشيت distance 0.25 الديستانس 0.25 الهايت، يعني distance times 0.25 والتايم 0.5 تايم نص الوقت. طيب انا ايه الايكويشن اللي بتريليت كل الحاجات دي مع بعض including الباور؟ باور انا عارف ان هي work over time، والwork انا عارف ان هو force في distance over time. انا عايز اعرف الباور حصل فيها ايه. الفورس فوق كان تايمز 3، الديستانس فوق برضو كان تايمز 0.25، وتحت كان تايمز 0.5.
يعني in general انا فوق عملت times 3 و times 0.25 وبعدين عملت divided by 0.5 عشان 0.5 تحت. فانا ده اللي انا هعمله، هشوف 3 times 0.25 over 0.5 تطلع كام؟ تطلع 3 over 2. في حد مش فاهم؟ في حد عنده مشكلة في الكويشن ده؟ لا تمام. اوكي. Question 12 بيقول لي diagram shows a manometer connected to a gas supply. ماشي، راسم لي المانومتر، في ميركوري جوه وفي جاز سبلاي من هنا، زائق الميركوري من الناحيه دي والميركوري طالع من الناحيه الثانيه ومفتوح. مفتوح يعني للاتموسفير، يعني عليه atmospheric pressure من الناحيه اليمين. بيقول لي what is the pressure of the gas supply؟ هل هو 100 ملم ميركوري؟ دي قلنا دي ممكن ناخدها يونت للبريشر، عشان بريشر في ليكويدز ممكن احسبه رو جي اتش، بس لو انا عارف الرو بكام اللي هي بتاعت الميركوري وعارف الجي بكام اللي هي بتاعت الارث، ممكن بس اقول ان الاتش هي اللي بتتحكم في الموضوع. الهايت مليمتر من الميركوري اللي هو الرو بتاعته انا عارفها. طيب هل هو بقى 100 ملم ميركوري above الاتموسفير، يعني هو اكتر من الاتموسفيريك بريشر ولا اقل من الاتموسفيريك بريشر، ولا 200 برضو اكتر ولا اقل؟ اولا نشوف هو اكتر ولا اقل. ما دام ضاغط على الليكويد اللي تحت اكتر يبقى هو ده الكبير، اللي عنده الليفل بتاع الليكويد تحت هو ده اللارجر بريشر او الجريتر بريشر. فهو مبدئيا above. بيلو غلط، بيلو غلط، فسي ودي بي وسي بي ودي راحوا، سوري. طب اكبر بكام بقى؟ فرق الهايت ما بين عند الاتموسفير وعند الميركوري تحت في الجاز سبلاي الناحيه الثانيه. دي 300 و100 ماينس بعض تعمل لي 200، فيبقى الانسر سي. اوكي. لسه لو الامتحان ده سهل ولا عشان حضرتك بتحل يعني؟ او ممكن الاثنين، او انا بالنسبه لي اي امتحان سهل، بس ما اعرفش انت ايه نظامك. انا مش عارف انتوا دايما لما بتيجوا تحلوا الاسئله بتبقى صعبه، ولما اجي انا اقراها بتلاقي نفسك حلتها لوحدها. غالبا في حاجه مريحه في صوتي، ما علينا. هنشوف. اوكي. Question 13 بيقول لي the diagram shows a box of dimensions 6 by 8 by 4 كلهم سنتيمترز، وبيقول لي البوكس rests on a flat horizontal surface. عايز يعرف on which face must the box rest in order to exert least pressure. هو ايه اللي بيعمل pressure اصلا؟ الويت بتاع البوكس على الاريا اللي هي ساند عليها. طب انهي اريا تعمل لي ليست بريشر بما ان الويت مش هيتغير؟ الاريا الكبيره ولا الاريا الصغيره؟ كبيرة. الكبيره اللي هي اوسع واحده اللي هي 8 باي 6 اللي هي اكس. تمام. Okay, question 14 بيقول لي air in a sealed syringe is slowly compressed by moving the piston. The temperature of the air stays the same. Which statement about the air is correct? هل ال pressure of the air decreases لما هصغر الفوليوم؟ لا، المفروض increase. فا A و B راح. هل ال pressure increases؟ صح. طب ليه؟ هل because in the molecules now hit the syringe walls more frequently ولا because the molecules move more quickly؟ لا، more frequently. more quickly ليها علاقة بالتمبريتشر، وهو قال لي في السؤال ان التمبريتشر stays the same. ما دام التمبريتشر stays the same يبقى السبيد of motion the same. هو انا امتى بحول التمبريتشر لكلفن؟ عشان الايكويشن كانت موجوده ان هي P1 over T1. هو actually ما بيجيبش الايكويشن دي اللي هي P1 over T1 equal P2 over T2 او V1 over T1 equal V2 over T2. ما بيستخدمهاش actually، بس هي دي الكيس الوحيده اللي انت مضطر تحول التمبريتشر لكلفن عشان تجاوب السؤال. بس هو بقاله سنين ما فيش ولا اكزامنر جاب الايكويشن دي actually في الكالكوليشن. اوكي. طيب الا لو هو اصلا السؤال عباره عن حول لكلفن، يعني حول التمبريتشر لكلفن، بتزود 273.
او تحول من كلفن لسلسيوس بتنقص 273. Okay, question 15 بيقول لي in an experiment smoke particles are suspended in air and viewed through a microscope. دي اللي هي ال Brownian motion. The smoke particles move about with short random movements اللي هي zigzag broken lines كده فما لهمش pattern. Which of the following statement is correct? هل ال air particles عندهم large mass compared للسموك؟ لا ال air particles اصلا ما بشوفهمش عشان صغيرين. ف large masses برضو راحت A و B راحت. طيب ال air particles move at high speeds دي معلومة صح. Compared to the smoke particles دي برضو معلومة صح. لو انا هحرك حاجة اكبر مني لازم انا اكون اصلا بتحرك بسرعة كبيرة. And they move in one direction؟ لا يبقى C غلط. Air particles move at high speed صح. They move in random directions. The question D, choice D. Okay. Question 16 بيقول لي the graph shows how the internal energy ماشي انا عندي الواي اكسس energy بتاعه 1 كيلو جرام يعني في عندي على جنب كده معلومه ان الماس 1 كيلو جرام of a metal changes with temperature. ماشي حطيت لي temperature على الاكس اكسس والانرجي بتزيد كل ما هسخن اكتر كل ما هدي انرجي اكتر كل ما التمبريتشر هتزيد اكتر. بيقول لي what is the increase in the internal energy of a block of the same metal يعني المفروض تديني نفس الجراف بس الماس بتاعها 0.25 كيلو جرامز بس بدل 1 كيلو جرام. when its temperature rises from 40 degrees Celsius to 50 degrees Celsius. خلينا بس نعلم على الحاجات دي. 40 اهي تديني الانرجي دي و50 هنا اهو تديني الانرجي. الانرجي تشينج ده قد ايه؟ الاولانيه دي كام؟ 812. ماشي. طيب لو انا نقصت من 815 ل 812 يبقى انا نقصت كام؟ 3 جولز. 3. او زدت 3 جولز لو انا بعلي التمبريتشر. طيب 3 جولز دول كانوا رايحين ل 1 كيلو جرام من الماتيريال صح؟ divide by 4 يعني 0.24. بالظبط ال 0.25 كيلو جرامز ده ربع الماس يبقى هاخد ربع الانرجي صح؟ طيب ربع ال 3 اعمل 3 ديفايد باي 4 0.75. 0.75 بس ابص في التشويسز لقيت حاجه غريبه. تشيك اليونت بتاعت الواي اكسس كيلو جول مش جول يعني الانسر اللي طلعت لي دي اصلا بال1000 فانا هضرب في 1000 فتبقى 750 تمام. مستر طب هو احنا ممكن من على الجراف نعرف نجيب السبيسيفيك cerebral capacity ونحسب؟ ليه اللفه دي؟ مش ليه؟ عارفة أنا انا مش يعني عارف هي مش عارف انت فاكره ولا لا مش عارف انت فاكره ولا لا اصلا احنا الايكويشن بتاعت السبيسيفيك هيت كاباسيتي كنا جبناها من ان انا لو الماس زاد كنت بحتاج انرجي اكتر فالماس بروبورشنال للانرجي ولو التشينج ان تمبريتشر زاد كنت بحتاج انرجي اكتر فالاثنين بروبورشنال لبعض بس مش كل ماتيريال زي بعض فانا قلت الانرجي بروبورشنال للماس وبروبورشنال للتشينج ان تمبريتشر بس كل ماتيريال ليها كونستنت لوحده. فانا ممكن استخدم الجزء ده بس من الايكويشن عشان اتعامل مع موضوع ان انا عندي different masses. اوكي ربع الماس يبقى ربع الانرجي كده يعني. تمام. بس طبعا ينفع بس هتاخد منك وقت اطول. اوكي question 17 بيقول لي a piece of melting ice at 0 degrees Celsius and a beaker of boiling water are both in a laboratory. The laboratory is at 20 degrees Celsius. ماشي what is happening to the temperature بتاعت الميلتنج والبويلينج اصلا during melting و during boiling التمبريتشر ما بتتغيرش صح؟ during change in state التمبريتشر ما بتتغيرش فالكومن ما بينهم A. اوكي مش عشان بسخن يبقى التمبريتشر هتزيد انا بسخن بس الهيت دي رايحه عشان تبريك البوندز مش تنكريس الكاينيتيك انرجي. Question 18 بيقول لي one end of a copper rod is heated
what is one method by which thermal energy is transferred in the copper rod. مبدئيا in the copper rod in a solid ده اكيد conduction. طب الكوندكشن في metal زي الكبر بيحصل بطريقتين: vibrations و collisions ما بين neighboring molecules و free electrons. فانا هدور في الستيتمنتس دي على حاجه شبه اللي انا قلتها دلوقتي. free electrons transfer energy from يعني الاولانيه الجزء كان ماشي كويس، بس قال لي هنا من الكولر للهوتر. لا اكيد لا، المفروض من الهوتر اند للكولر اند. فمبدئيا بي صح. نقرا الباقي. molecules of copper move from cooler to the hotter. الموليكيول على بعضها في solid ما بتتحركش من مكانها، ففكره ان الموليكيولز move اصلا غلط، فهي بي. Question 19 بيقول لي which change will cause a decrease in the rate of radiation emitted by an object. radiation هنا قصده heat radiation اللي هي الانفراريد radiation. هل لو انا غيرت السيرفيس كولر من وايت لبلاك هيطلع هيت اقل؟ لا المفروض يطلع هيت اكتر، فايه غلط؟ changing the surface texture from dull to shiny. صح. دي هتقلل لان الشايني poor emitter. طب increasing the surface area surface temperature و surface area لا، الاثنين دول بيزودوا الهيت اللي بتطلع. Question 20 بيقول لي what is the approximate wavelength in air of the highest frequency sound that can be heard by normal healthy person. طيب حد فاكر الرينج بتاع frequencies بتاعت الهيرنج الاودبل رينج؟ 20 frequency 20 كيلو frequency. تمام. طيب هو بيقول لي الماكسيمم ولا المينيمم؟ يعني 20 ولا 20,000؟ هو عايز الافريج. لا هو بيقول لي الهايست فريكونسي. ركز ماشي. ماكسيمم. فانا هاخد الفريكونسي ب 20,000. طب انا عشان اعرف ويف لينث بكام من فريكونسي محتاج ايه زياده؟ divided by speed times سبيد. يعني هي مش divided، هي speed divided by frequency. أيوة. عشان الايكويشن نفسها speed equal wavelength times frequency. طيب انا المفروض اصلا حافظ ان الرينج بتاع السبيد بتاع الساوند ان اير 340 تقريبا 340. فانا هستخدم الرقم ده واشوف انهي واحد من التشويسز اقرب للاجابه بتاعتي. فانا هعمل 340 divided by 20,000. الانسر تطلع 0.017 اللي هي اقرب للاي. اوكي. طيب question 21 بيقول لي what causes the change in direction when light travels from air into glass. لما بغير medium والدايركشن بتتغير ده بسبب ان الريفراكشن كان ايه؟ change in ايه؟ speed. change in speed. السبيد بتاعت اللايت بتتغير او اي wave by the way. 22 بيقول لي light from a torch is incident on a plane mirror. الانجل of incidence is 38. طيب plane mirror يعني اللي بيحصل ده reflection، فهو بيسالني الانجل اوف ريفلكشن كام؟ ايه الرول اوف ريفلكشن اصلا؟ ان الانجل اوف انسيدنس equals angle of reflection. ايكوال الانجل اوف ريفلكشن. اوكي question 23 بيقول لي عندي two rays with an angle of incidence 60. الاثنين داخلين بانجل 60 من النورمال into dilute and concentrated sugar water solution. مش مهم. The refractions are shown. واحد عمل angle of refraction 40 degrees يعني عمل bending قليل، والتاني عمل 35 degrees يعني عمل bending كتير. اللي بيبند كتير هو اللي بيغير السبيد كتير. اوكي. طيب سؤال بس، هو بيبطأ ولا بيسرع من المنظر كده؟ لو عمل bending towards the normal كده بيبقى بيبطأ ولا بيسرع؟ بيبطأ. طيب لو انا همشي بسبيد قليله يبقى ده denser medium صح؟ يعني هنا ده denser medium. denser than air و denser than ده كمان. فاهمين دي ولا لا؟ ممكن تاني انا الاول عرفت من ان انا عملت bending towards the normal ان انا بطأت. لما دخلت من air لميديوم بطأت.
عشان عمل bending towards the normal. اوكي. اوكي. طيب انا كده انا ليه اصلا ببطأ؟ عشان الدنستي بتاعت الميديم الجديد اقل من الدنستي بتاعت الميديم القديم اللي هو الاير. طيب لما ببطأ اكتر ببند اكتر، يبقى معنى كده ان الناحيه دي هي اللي دنسر، الدنستي بتاعتها اكتر. اوكي. والدنسر ميديم عشان تحت بيسالني على ريفراكتيف اندكس، هو اللي الريفراكتيف اندكس بتاعه اكتر. اوكي. اوكي. يعني ده الريفراكتيف اندكس بتاعه اعلى من الاير، بس ده اعلى كمان من ده عشان بطأت زياده. حلو. طيب خلينا نشوف which row is correct. بيقول لي refractive index as concentration increases. لما بروح من dilute لconcentration عالي، واضح ان denser يبقى refractive index اكتر. مستر، هو مش احنا ممكن نعمل 60 over 40 و 60 over 35 واشوف انهي بس انا بقول لك معلومه من تعرفها كده من غير ما تحسب. الدانسر الريفراكتيف اندكس بتاعته اكتر؟ والدنسر تعرفه ازاي؟ ان انت بتبند فيه اكتر بند في الدانسر. بالنظر كده من غير ما تحسب حاجه. اوكي. طيب السبيد through the solution as concentration increases، بما اني بند اكتر يبقى بطأت اكتر، يبقى السبيد decreases كمان، صح؟ اوكي. تمام. طب لو انا ما اعرفش الكلام ده وكنت عايز احسبها، بس عايز احسبها بالسبيد، انا حافظ ان السبيد في الاير ب 3 times 10 power of 8، صح؟ وانا هكون اوريدي جبت الان هنا والان هنا، والان اللي هي ريفراكتيف اندكس هي ايكوال سبيد ان اير على السبيد اللي انا عايزه بقى، اللي هو مره في الدايليوت شوجر ومره في الكونسنتريتد شوجر. ثانيه، هو ايه السؤال تاني؟ لو انا مش عارف موضوع ان السبيد بعرفها من البندنج دي، تمام. ازاي كنت هحسبها؟ انا اوريدي في الجزء الاولاني حسبت الريفراكتيف اندكس بتاعت كل واحد، صح؟ في ايكويشن للريفراكتيف اندكس هي ايكوال سبيد of the wave in air او light in air على السبيد في الميديم الجديد. انا حافظ السبيد in air واوريدي جبت الان بتاعت كل واحده، صح؟ ما دام دي معروفه يبقى اقدر اجيب دي لكل واحده. تمام. اوكي ماشي. السؤال اللي بعده بيقول لي عندي a thin converging lens is used to produce a sharp image of a candle. Various sharp images are produced on the screen by moving the lens and the screen. يعني انا ممكن احرك دي كده وكده، وممكن احرك السكرين كمان كده وكده، بس دايما بيطلع لي ايمج على سكرين. باي ذا واي، لو في ايمج على السكرين بتتكون دي ريل ولا فيرتشوال؟ ريل. طيب الريل ايمج في باي كونفكس لينس كانت دايما بتطلع معدوله ولا مقلوبه؟ مقلوبه. بس ساعات بتطلع ماجنيفايد، ساعات بتكبر، ساعات بتطلع ديمينش، ساعات بتصغر، صح؟ مظبوط. اوكي. طيب هو بيقول لي هنا، عشان انا قريت وبيقول لي which statement is always correct. always correct ان هم دايما ريل وان هم دايما inverted، فانا ادور على حاجه زي كده في الكلام اللي تحت. الايمج is at a principal focus، لا مش شرط، ما فيش ولا واحده من اللي احنا قلناهم فوق دي بتقول لي position بتاع الايمج فين بالظبط. الايمج is bigger، لا احنا قلنا ممكن تكون bigger ممكن تكون smaller. الايمج is closer to the lens، ده برضو بيتكلم على مكان الايمج فين، برضو ملوش دعوه. الايمج is inverted، كل لما بيطلع ريل ايمج على سكرين من عدسه دايما بتطلع inverted. بس لو احنا ممكن بكره نبقى نراجع على الحاجات اللي ليها علاقه بالايمجز وكده، حاضر عشان نتلخبط فيها كلها. حاضر، بس بفكرني بس. اوكي مستر جون. يس. هو اوكي انا اوكي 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 باي باي. Question 25 بيقول لي which row gives the approximate speeds at which ultraviolet، الالترافايولت ده واحد من الالكترومagnetic waves اللي هم بيمشوا بالسبيد اوف لايت، واللي هم كلهم ترانسفيرس وبيحصل لهم ريفلكشن والحاجات دي. waves travel in air and in vacuum. الاير والفاكيوم السبيدز بتاعت الحاجات دي ذا سيم،
اللي هي انا حافظها. اوكي 3 times 10 power of 8. هو لو كان جابوا الترا ساوند كانت تبقى 340 وزيرو صح؟ الالترا ساوند الفاكيوم طبعا ما بيمشيش فيه ساوند خالص، عشان كده زيرو. تمام. 26 بيقول لي the diagram represents a sound wave. عايز يعرف اسامي البارتس اللي هم x و y. x compression y rarefaction. تمام. 27 بيقول لي the speed of sound is different in different states of matter. لو فاكرين الساوند بيمشي اسرع في الدنسر ماتيريالز، فانا السوليد دنس فالسبيد فيه عاليه، الليكويد ليس دنس فاقل شويه، الجاز ليس دنس فابطا كتير. طيب بيقول لي which row correctly compares the speed of sound in ice. هو الاول قال لي speed of sound in liquid water 1500. عايز يكمبير بقى في الايس اللي هي سوليد بالنسبه للليكويد يعني، والايس والساوند ان ووتر فيبر اللي هو جاز بالنسبه للليكويد. احنا قلنا سوليد الدنسيتي بتاعته كبيره فانا همشي اسرع، فسبيد اوف ساوند ان ايس المفروض تبقى مور ذان 1500. وفي الجاز اللي هو الدنسيتي بتاعته قليله الساوند بيمشي ابطا عكس اللايت، فالمفروض تبقى less than 1500. فالكومن ما بينهم سي. ممكن نقول السؤال تاني عشان ما سمعتش. تاني كنا بنقول ان انا السبيد اوف ساوند بتزيد لما الدنسيتي بتاعت الماتيريال بتزيد. ده الساوند صح؟ اللايت العكس. تمام. فنقول من ليكويد لسوليد المفروض الدنسيتي زادت صح؟ فالسبيد زادت. من ليكويد لجاز الدنسيتي قلت فالمفروض السبيد قلت. تمام. Okay, question 28 بيقول لي three methods to demagnetize a magnet are suggested. The magnet is an east-west direction. بيقول لي hitting the magnet repeatedly with a hammer تنفع. Heating the magnet until it is red hot تنفع برضه. Withdrawing the magnet from a coil which has direct current لا المفروض يبقى AC. ف C غلط. Sorry 3 غلط. بيقول لي which methods demagnetize المagnet اصلا؟ هما اول اثنين بس 1 and 2. طيب بعد كده بيقول لي عندي 3 cores of different metals PQ and R are placed inside identical coils of wire. بيقول لي at least واحد من الثلاثه كورز دول بتوع الالكترومagnet non-magnetic. والكورز are held above some iron nails. ال 3 diagrams show what happens لما بشغل الكرنت جوه الكويل. المفروض الكرنت هيعمل magnetic field هيماجنتايز الكور فالكور هيبقى ماجنت، بس هنا ما حصلش حاجه، معنى كده ان ده نون ماجنتيك. كوبر مثلا الومنيوم اي حاجه. طيب هنا شد الايرن هنا شد الايرن، معنى كده ان دول ماجنتايزد يبقى ماجنتيك ماتيريالز اللي هما الاثنين اللي على اليمين Q و R. بعد كده بيقول لي 3 diagrams below show what happens لما قفلت الكرنت. طيب لما قفلت كده قلت ان ده non magnetic material خلاص. طيب ده لما قفلت الكرنت it lost its magnetization وقع، يبقى ده بنسميه soft magnetic material اللي هو الاكزامبل بتاعه ايه؟ iron. لكن ده فضل ماجنت، معنى كده ان ده hard magnetic material الاكزامبل بتاعه ايه؟ ستيل. تمام. فانا اشوف بقى هو كاتب ايه واشوف ايه اللي ينفع معنا فوق. يقول لي which core metals are magnetic عامة؟ R and Q. R and Q. Okay, question 30 بيقول لي two uncharged metal spheres X and Y rest on an insulating stands and touch each other. ماشي دي حاجة مهمة. A negatively charged plastic rod is brought near ما لمستش السفير X. Using the insulating stand sphere Y is moved away. يعني بعد شوية المنظر بقى كده. دي لسه موجودة في مكانها negatively charged، السفير دي لسه واقفة في مكانها بس السفير الثانية
بعدت. بيقول لي what are the signs and relative magnitudes of the charge induced on x and y. طب الاول الميتال ده جواه فري الكترونز، الفري الكترونز لما تلاقي حاجه نيجاتيف جنبهم يعملوا ايه؟ هيبعدوا فهيجوا هنا ويسيبوا المكان ده بوزيتيف. بس بما ان في سكه يقدروا يهربوا منها فهم هيكملوا وهيبعدوا تاني وهيجوا هنا في الاخر. طب لما اجي ابعد الاثنين دول عن بعض، في الكترونز هربوا من دي وسابوها بوزيتيف وراحوا لدي وخلوها نيجاتيف، يعني اكس بقت بوزيتيف وواي بقت نيجاتيف دلوقتي. طب مش هو عدد الالكترونز اللي مشيوا من اكس هو نفس عدد البوزيتيف تشارج اللي متسابين في اكس من غير النيجاتيفز بتوعهم؟ يعني ايكوال ماجنتيودز ولا في واحده اكبر من الثانيه، اكس اكبر من واي او واي اكبر من اكس؟ ايكوال. فمبدئيا انا هدور على ايكوال. طيب مين كان بوزيتيف مين كان نيجاتيف؟ اكس بوزيتيف وواي نيجاتيف. بس في حد مش فاهم دي؟ مستر معلش تاني، احنا عرفنا منين انهم ايكوال؟ عشان نفس عدد الالكترونز اللي مشيوا من هنا لهنا، كل الكترون هتمشي هتسيب وراها بوزيتيف وهتعمل الناحيه الثانيه نيجاتيف. دي مشيت عملت نيجاتيف هنا سابت بوزيتيف هنا، دي مشيت عملت نيجاتيف هنا سابت بوزيتيف هنا، وهكذا. تمام. هو واحدة انا ما تانية سمعتش مشيت. اول حته خالص في السؤال. اللي هي ايه؟ هو غالبا النيجاتيف رد خلت البوزيتيف يجوا. لا البوزيتيف ما بيتحركش من مكانه، الالكترونز بس هي اللي بتمشي. الالكترونز راحوا الناحيه الثانيه. الالكترونز الاول مشيوا جوه السفير اكس، راحوا أيوة. من الناحيه الشمال للناحيه اليمين. تمام. بس عشان كان في كمان واحده لمساهم وبيحصل ريبالشن ما بين النيجاتيف ففضلوا يمشوا يمين لغايه ما جابوا اخرهم. اوكي. والبوزيتيف بقى عند النقطه اللي لا هي الفكره بس ان كل نيجاتيف مشيت من مكانها ثابت وراها بوزيتيف، لان الاتومز في الطبيعي بتبقى نيوترال. لو الكترون مشيت ثابت وراها بوزيتيف من غير النيجاتيف بتاعتها اللي هي بروتون اللي جوه النيوكليوس. اوكي. أيوة، تمام. بس البوزيتيفز مش بيمشوا. ايوه صح. Okay, question 31 بيقول لي which two changes to a metal wire both decrease resistance. طيب اللينث لو انا عايز decrease الريزيستنس اقصره ولا اطوله؟ لا أوصل. اوكي. طيب cross sectional area عايز برضو decrease. increase. فالبي هي common. اوكي بعد كده بيقول لي there is a current I in a resistor of resistance R of time for a time T والpotential difference across the resistor is V. ماشي. قال لي ان في current resistance time وvoltage. عايز يعرف انهي equation gives the energy transferred by the resistor. انا في equations اصلا انا حافظها للانرجي، هل في واحده منهم موجوده هنا؟ اللي هي الانرجي ايكوال في اي تي او اي في تي. باي ذا واي فاكرين الايكويشنز بتاعت الباور في الالكتريسيتي؟ اي وايه كمان؟ كم؟ اي سكويرد ار لو ان سيريز. اي سكويرد ار او في سكويرد اوفر ار. طيب لو انا عايز اجيب من دول انرجي ايكوال باور في تايم، يعني يا اما في اي في تي يا اما في سكويرد اوفر ار في تي يا اما اي سكويرد ار في تي. عشان كده مثلا دي غلط، كان المفروض الاي تبقى سكويرد. اوكي. في مشاكل؟ لا. اوكي. Okay, question 33 بيقول لي عندي resistor R is connected in parallel with 8 ohm resistor. الريزيستنس بتاعت الكومبينيشن على بعضه دول على بعضهم المفروض يدوني 4 ohms. وعايز يعرف R بكام. لما يبقى عندي واحدة من الريزيستورز unknown يستحسن استخدم الايكويشن الاصلية بتاعت البارallel اللي هي 1 over total resistance اللي هي هنا 4 equal 1 over واحدة plus 1 over الثانية. اودي ال 1 over 8 الناحيه الثانيه الاول بالسبتراكشن عشان في اديشن في النص. ماشي. 1 over 4 minus 1 over 8. طلع 1 over 8.
طلعها 1 over 8 يبقى 1 over r هي 1 over 8 يبقى r هي 8. اوكي طب دي هو ليه يعني ليه ما انا حلتها بالتانية طلعت صح. هتطلع صح، ما انا عارف، لان الاثنين ايكويشنز اصلا صح، بس دي اسهل. اوكي ماشي. Okay, question 34 بيقول لي a student designed the circuit to use as a dimmer switch. الديمر سويتش بتاع اللمبه اللي هو ينفع اخلي اللمبه تنور اكتر او تنور اقل، مش اللي هو يا دوب تنور او تطفي وخلاص. مش مهم، المهم الرسمه اهي. عندي lamp connected in parallel مع potential divider. بيقول لي what happens to the brightness of a lamp and the potential difference across a lamp برضو when the slider is moved from x. في الاول انا كنت حاطه عند x to y، في الاخر هحطه عند y. طيب في الكيس بتاعت x انا كأن اللامب اصلا in parallel مع الريزستور كله على بعضه in parallel مع الباتري، فهاخد الفولتج كله. طيب لما اجي اوصل مع y كأني عامل السيركت كده، ادي الريزستور اهو واللامب هنا in parallel مع الحته دي بس ولا حاجه. اي حاجه in parallel مع زيرو، الزيرو ما بياخدش فولتج، فدي هتاخد 0 فولت ودي هتاخد ماكسيمم فولت. يبقى لما بتحرك من x ل y ايه اللي بيحصل للبوتنشال ديفرنس؟ decreases مبدئيا. طيب البرايتنس معتمد على الكرنت والكرنت معتمد على البوتنشال ديفرنس. لو بوتنشال ديفرنس عالي، لو فولتج عالي هيمشي كرنت عالي، لو فولتج واطي هيمشي كرنت واطي. يبقى لما الفولتج بيقل البرايتنس هيحصل لها ايه؟ هتقل برضه. طب هو مش لما مش الكرنت برضه بيعتمد على الريزيستنس؟ ايه معلش قولي تاني. مش الكرنت برضه بيعتمد على الريزيستنس؟ بس اصلا يعني لو في ريزيستنس وما فيش فولتج اساسا ما فيش كرنت هيمشي، صح؟ اوكي، يعني الفولتج هو الانرجي اللي بتمشي الكرنت اساسا مبدئيا يعني. ابراهيم كنت بتقول ايه؟ ولا ديفيد؟ مش عارف مين اللي كان بيتكلم. نفس السؤال برضه كنت بقول ان مش المفروض اوكي. ان الريزيستنس تزيد لا خلي بالك ان في الاثنين سيركتس اللي انا راسمهم الحته دي زي ما هي. يعني الريزيستنس في السيركت اللي على الشمال، الجزء اللي على الشمال ده زي ما هو، اللي بيتغير بس هو مكان اللامب، صح؟ مره كانت واخده الفولتج كله بتاع البطاريه ومره كانت ان بارلل مع حاجه كده صغيره. حتى لو اللامب مثلا الريزيستنس بتاعتها 960 اومز والحته دي عشان ما فيهاش اصلا حاجه الريزيستنس بتاعتها زيرو، لو انا جيت احسب توتال ريزيستنس بتاعت الحته دي هقول ان هي 0 تايمز 960 على 0 بلس 960 او بال1 اوفر، هتطلع الريزيستنس زيرو. طب لو 0 اوم في الايكويشن بتاعت في ايكوال اي ار، هل هتاخد فولتج؟ لو دي اصلا بزيرو، اي حاجه تايمز زيرو هتديني كام؟ بس هي ليه هتبقى زيرو؟ مش هي المفروض تبقى يعني تقل من اكس لاي تقل مش تبقى زيرو؟ لا، ما انت عند واي اللامب متوصله من هنا لهنا، هل في حاجه هنا ليها ريزيستنس؟ لا. فالحته دي هي اللي الريزيستنس بتاعتها 0 اوم واللامب ان بارلل معاها. تمام. اوكي، فالفولتج على المنطقه دي كلها بقى دلوقتي هيبقى زيرو لان كرنت في ريزيستنس زيرو بفولتج زيرو. بس لو كان في اي كومبوننت تاني قبل كنت هضطر احسب بقى ريزيستنس بكام واعمل في ايكوال اي ار وكده. تمام. اوكي ماشي. Question 35 بيقول circuit shown contains two gates which truth table describes the operation of the circuit. مديني كذا choice. ماشي نجرب. لو انا حطيت ال P بزيرو والكيو بزيرو، زيرو على not gate طلع 1، 0 1 على or gate طلع ايه؟ 1. فمبدئيا A راحت وB راحت. طيب نجرب اللي بعده 0 1، ال P 0 والQ 1
1 تدخل على نوت جيت تطلع 0، 0 0 على اور جيت المفروض تطلع 0. مبدئيا الاثنين تمام، فهنضطر نجرب اللي بعدهم. 1 و0. الزيرو بعد النوت جيت تطلع 1 و1 و1 على اور جيت المفروض تطلع 1. دي بس اللي فيها 1، يبقى دي. اوكي اوكي. اللي بعده. Question 36 بيقول لي the diagram shows an electromagnet near a coil of wire connected to a voltmeter. The reading on the voltmeter is 0. ماشي. عشان ما فيش اي source of power في الكويل اللي على اليمين، والكويل اللي على الشمال اصلا disconnected، ما فيش اي current في اي حاجه. طيب بيقول لي the switch is closed. السويتش ده الناحيه دي بس، ودول مش متوصلين ببعض اصلا. بس الالكترومagnet magnetizes quickly. هل المagnetic field بتاع الالكترومagnet اللي هنا ده بيفضل يتغير ولا هيكبر فجأة وهيثبت؟ هيكبر فجأة وهيثبت. هيكبر فجأة وهيثبت. طيب بيقول لي عايز يعرف ايه اللي هيحصل هنا بقى. هو سؤال بس، لما بيبقى فيه changing field، هنا ما كانش فيه field اصلا وفجأة هيبقى فيه field، ايه اللي يحصل؟ هيحصل change in flux. يبقى ايه اللي هيحصل في الناحية اليمين؟ هينديوس current او voltage، صح؟ فانا المفروض الفولتميتر ده يقرا لي حاجة. طيب بعد ما المagnetic field كبر، هل في change in flux؟ لا. يبقى الفولتميتر هيحصل له ايه؟ هيقف. يعني هو هيديني ريدنج سريعة وبعدين هيرجع تاني لزيرو. فاهمين دي؟ ممكن اشرحها تاني؟ تاني الفكرة ان انا بطلع electricity من magnetic field بيتغير، ان لازم يكون المagnetic field اصلا بيتغير. اوكي؟ تمام. بيحصل cutting ما بين الفيد لاينز، وهم بيكبروا عملوا cutting للكويل، او الكويل عمل لهم cutting فطلع فولتج. اوكي؟ لكن بعد ما كبروا، بعد ما الكرنت بقى شغال وثابت الكرنت عشان ده دايركت كرنت، هل في تشينج بقى بيحصل؟ هل الفيد لاينز دي بتكبر وتصغر ولا خلاص ثابته؟ ثابته، يعني ما فيش تشينج ان فلكس او ما فيش كاتنج. فالحته الوحيده اللي حصل فيها كاتنج او حصل فيها تشينج وقت ما انا كنت بقفل السويتش، ما كانش فيه كرنت فما كانش فيه ماجنتيك فيلد، قفلت السويتش فجاه بقى فيه كرنت، ففجاه بقى فيه ماجنتيك فيلد، من زيرو فيلد لفيلد موجود. بس بعد كده الفيد ده بطل يتغير، صح؟ فهو انا بقفل السويتش هينديوس فولتج في الكويل اللي على اليمين، لكن بعد ما خلاص قفلت السويتش هبطل انديوس، لان انا ما بقتش بعمل تشينج. وقت التغيير بس هو اللي بيحصل فيه اندكشن. بس هو ليه في اندكشن واصلا ما فيش كارنت في الكويل اللي على اليمين؟ ايوه انت بتنديوس كارنت، انت بتخلق كارنت في الواير اللي على اليمين. ايوه بس هو في ماجنتيك فيلد في الواير اللي على اليمين؟ لا بالظبط. الماجنتيك فيلد اللي بيعمل كاتنج ده الماجنتيك فيلد بتاع الشمال. تمام، بس بيعمل كاتنج لايه بقى؟ الكويل اللي على اليمين. ما الكويل اللي على اليمين ما عليهوش حاجه عشان يعمل له كات. عليه كويل، انا الماجنتيك فيلد بتاع الشمال بيقطع الكويل اللي على اليمين. ايوه بس الكويل هو مش لازم يكون في حاجه كارنت جوه الكويل عشان يقطعه. لا هو بيقطع الكويل وخلاص. بيقطع الكويل نفسه. يعني الماجنتيك فيلد بتاع ده هو ده السكينه وده حته زبده، الكويل يعني نفسه. هو مش بيقطع الماجنتيك فيلد اللي جوه الكويل. لا هو بيقطع ايه الكويل. ما كنتش فاهم كده. اوكي تخيل كده ان الماجنتيك فيلد سكينه والكويل نفسه هو حته زبده. تمام. اوكي ماشي. طيب مين بقى من الكلام اللي تحت ده شبه اللي احنا قلناه؟ it keeps increases لا increasing لا it quickly increases and stays لا احنا قلنا هترجع تاني لزيرو، صح؟ في حاجة ملخبطة. ايه؟ هو مش ده AC current فالمفروض يعمل لا بصي بوزيتيف ونيجاتيف في اماكن ثابته، صح؟
ده دايركت كارنت مش اي سي. اوكي، يعني بمجرد ما قفلته الكرنت هيفضل ثابت، فالمagnetic فيلد هيفضل ثابت فمش هيعمل كات. اوكي، بس وانا بقفله بيعمل انكريس بينديوس كارنت، لكن بمجرد ما خلاص سبته هيديكريس تاني لزيرو. اوكي، في حد عنده مشكله ستيل برضو في الموضوع ده ولا تمام؟ اوكي، السؤال اللي بعده بيقول لي which graph shows the voltage output of an AC generator with the peaks and zeros correctly labeled. ماشي، اولا ده مش AC generator، ده اللي هو بيكون عندي one diode، بيكون عندي AC supply بس متوصل ب دايد واحد، ده اللي هو البريدج سيركت اللي هو 4 دايدز. اللي تحت ممكن ده شكل alternating current كامل، بس هو بيقول لي البيكس والزيروز ليبل صح. الزيروز اصلا هو قايل لك الاكس اكسس فين الزيرو بتاعتها، فالمفروض دي غلط، يبقى دول الزيروز، يبقى دي. Question 38 بيقول لي 3 students are describing the structure of an atom. Student 1 بيقول ان all positively charged particles are in the nucleus. هما مين ال positively charged particles في الاتومز؟ هل هما فعلا في النيوكليوس؟ جملة صح. ان بوزيتيف الكترون هيس من اولها. 3 بيقول لي نيجاتيف الكترونز اوربت اراوند ذا نيوكليوس، صح ولا غلط؟ صح. يبقى سي. مين اللي صح؟ هو 1 و 3 بس. When alpha particles are incident on a thin metal foil, most of them pass through undeviated. فاكرين الاكسبيرمنت دي اللي هو كنا بنجيب جول فويل ونعدي الفا بارتكلز، كان معظمهم بيجو ثرو، شويه كانوا بيحودوا وقليل جدا كانوا بيرجعوا. هو بيكلمني على ان معظمهم عدى. هل ده بيقول لي بقى ان الاتوم عندها دنس نيوكليوس، ولا بيقول لي ان هي موستلي امتي سبيس، ولا ان الاتوم نفسها هي صغيره؟ موستلي امتي. ما دام عدوا على طول يبقى ما فيش حاجه قدامهم. Okay, question 40 بيقول لي عندي a laboratory worker measures the count rate from a radioactive source. He records his results in a table. ماشي time و count rate. قال لي ان الباك جراوند راديشن في اللاب كانت 8. دي حاجه مهمه. وعايز يعرف الهاف لايف. الباك جراوند مالوش هاف لايف. الباك جراوند كنت بعرفه يعني سوري الهاف لايف بعرفه بان انا باخد اول رقم وديفايد باي 2 واشوف اخد وقت قد ايه. بس انا مش هعمل كده ليه؟ عشان في باك جراوند، لازم اشيل الباك جراوند الاول هعمل 100 ماينس الباك جراوند تطلع 92، وده هو اللي انا هعمله ديفايدد باي 2 تطلع 90 45 و 2 46. وبعدين عشان ارجع تاني للتيبل محتاج ازود الباك جراوند تاني 54 يعني 2 minutes. اهي 54 يبقى الهاف لايف 2 minutes. تمام.